السلام عليكم. الحلقة ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الدرس نتاع لافلاسيون في ليكونومي جينيرال اللي كيف ما طلبتوه بزاف وعدتكم انني غادي نديرو. اولا غادي نبداو في لافلاسيون بواحد لا ديفينيسيون. لافلاسيون est l'augmentation générale et durable des prix de biens et services. دونك كاين واحد لا ديفينيسيون مفهومه وسامبل، هي ملي كيطلع لو بري نتاع لي بيان اي سيرفيس اللي ما بالعربيه. هاد لانفلاسيون هي التضخم. دابا غادي نشوفو لي تيب ديال لانفلاسيون. كما كتعرفوا هاد الدرس ديال لانفلاسيون يعني ما فيهش لي زانفورماسيون بزاف قدر ما فيه الحساب. تقريبا في لي زيكزامان دائما كيكونوا غير الحساب، ما كيكونوش لي ديفينيسيون ان كيطلبوا مثلا منك لي ديفينيسيون ولا تشرح لهم. اولا غادي نبداو بلا ستاغفلاسيون، un fort taux d'inflation accompagné par un taux de chômage élevé. هذا مثلا نقدر نعطيك مثلا شي دوكيومون ولا شي دولة مثلا عندها لي ستاتيستيك ديالها يقولك واش عندها لا ستاغفلاسيون ولا لا ديزانفلاسيون ولا ديفلاسيون. مهم لا ديزانفلاسيون سي ان رالونتيسمون دو taux d'inflation entre deux années. هاد لا ديزانفلاسيون كيكون ان رالونتيسمون ديال لو طو دانفلاسيون مثلا غير ما بين عامين اولا 3 سنين، مده قليله كيكون واحد الرالونتيسمون بشويه. اما لا ديفلاسيون سي لا بيس دورابل اي كونتيني دو نيفو جينيرال دي بري. لا ديفلاسيون يعني كتكون على دائما، مثلا على واحد المده ديال 10 سنين ولا 15 عام، و لو طو ديال الانفلاسيون هاود. ودابا غادي نشوفو لابارتي الاساسيه واللي هي الحساب واللي هي لي ميزور دانفلاسيون او ماروك. اولا غادي نبداو بلي بي سي والطريقه باش نحسبوه. كما كتشوفوا الطريقه لي بي سي دي برودوي اليمونتير فوا لا بونديراسيون دي برودوي اليمونتير بلس لي بي سي دي برودوي نون اليمونتير فوا لا بونديراسيون دي برودوي نون اليمونتير لو تو سور 100. لي بي سي مثلا خرج لينا 117، دونك لا ليكتور غادي تكون بحال هكا: لو نيفو جينيرال دي بري على كونسوماسيون augmenté de 17% en 2017 par rapport à 2006 au Maroc. هذا يعني واحد لا ليكتور هذه اللي دائما كتكون هكا. وعلاش كنديرو بارابور ا 2006؟ باسكو سي لاني دو باز. ودابا غادي نشوفو كنديرو نحسبو لو طو دانفلاسيون. طو دانفلاسيون القاعده ديالو سهله، اللي هي لي بي سي 1 موان لي بي سي 0 سور لو بي سي 0، يعني العام اللي قبل العام ديال اللي باغي تحسبو مثلا هاد العام كدير لي بي سي ديالو موان لي بي سي ديال العام اللي قبل سور لو بي سي العام اللي قبل فوا 100. مثلا خرج لينا 1.4%. غتكون لا ليكتور بحال هكا: لو نيفو جينيرال دي بري على كونسوماسيون augmenté de 1,4% en 2016 par rapport à 2015 au Maroc. يعني هذا كتكون ما بين عامين، العام اللي راك فيه والعام اللي قبل en 2016 par rapport à 2015، ماشي بحال لي بي سي كنردو par rapport à l'année de base. مهم دابا غادي نشوفو واحد ليكزارسيس باش تقدروا تحاولوا تفهموا مزيان هذا. جو بونس لا بارتي ديال لانفلاسيون اللي تحطت في 2015 في ليكزامان. كما كتشوفوا الطابلو شنو فيه، اثرهم لي بي سي ديال 2014 اللي ما كاينش. واول سؤال هو ليزي لي دوني اون غراس سوليني، يعني خصنا نحاولوا نقولوا شنو هما. 121.3 l'indice des prix des produits alimentaires en 2013 ou la pondération 58.54%. le coefficient de pondération de l'indice des prix des produits non alimentaires. غادي نجاوب على السؤال الاول. السؤال الاول 121.3 هذيك لو نيفو جينيرال دي بري à la consommation des produits alimentaires a augmenté de 21,3 en 2013 par rapport à 2006 au Maroc. 2006 اللي دايما لاني دو باز اللي كنرجعو ليها. وغادي نفوتو ل 58.54 لا بونديراسيون. كنقولو سي لا بار دي dépenses non alimentaires dans le budget de consommation totale des ménages marocains. ولا نقدروا ما نديروش لي ménages total des marocains s'élève à 58,54%. ودابا غادي نشوفو السؤال الثاني
اللي هو calculer la donnée manquante du tableau اللي هو l'IPC 2014. القاعدة كما تشوفوها اللي ديجا عندنا وغادي نعوضو ونحسبو. كاين 120 fois 41,46 plus 108,7 fois 58,54 sur 100 كتعطينا 113,38. وإلا جينا هنايا مطلبوش مينا نديرو لا ليكتور، بصح إلا جينا نديرو لا ليكتور غادي تكون لو نيفو جينيرال دي بري à la consommation a augmenté de 13,38% en 2014 par rapport à 2013. ودابا السؤال الثالث اللي هو calculer Élysée le taux d'inflation au Maroc en 2014. taux d'inflation عندنا القاعدة ديالو كيف كتشوفوها وغادي نعوضو بلي بي سي هي هاديك 113 اللي لقيناها moins 112,9 sur 112,9 عطنا 0,42%. ولا ليكتور غتكون هكا le niveau général des prix à la consommation a augmenté de 0,42 en 2014 par rapport à 2013 au Maroc. وهذه هي لا ليكتور. يعني هاد الدرس شويه ساهل ونتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا. الدرس الجاي ان شاء الله خليوا لي اقتراحات في لي كومونتير، ولا عنده اي سؤال يراسلني هنا او لا في لافباج. وشكرا على المشاهده.